الاحباط، كنحس ب le manque de motivation، وكتحس براسك ما قادر دير والو، ودخلتي في واحد الحالة ولا في واحد l'état de frustration او عدم التقدير، واخا تدير واحد المجهود كبير. وليتي دغيا كتعصب، دغيا كتنفعل، وليتي كتحس بواحد الاحساس الفراغ ولا مبالاه. ديك l'énergie اللي كتخدم بها كتحس بها ما بقاتش، فولا هاد المسالة هذه كتاثر لك على le rendement ديالك وعلى السلوكيات ديالك. في هذه الحالة خاصك تعرف انك تقدر تكون دخلتي في واحد الحالة كتسمى الاحتراق النفسي او ال burn-out. فبلا ما تحس وليتي كتعيش واحد الحالة الاستنفار داخلي. L'inconscient كيتعامل مع المسؤوليات كانها واحد الخطر، فكيولي الجسم كيدخل في واحد الحالة ديال التاهب مستمر. الانسان عنده ال cumul stress، كيولي عنده la fatigue، كيولي عنده les pensées négatives، الانسان كيفقد هذاك الاحساس اللي كيعطيه التحفيز باش يخدم. عندك اهم النقط اللي خصك تخدم عليها باش تقدر انك تخدم على ال burn-out.